السلام عليكم الاخوات، مرحبا بكم معايا من جديد. نتمنى تكونوا بخير باحوال جيده. فيديو اليوم جبت لكم واحد الوصفه جديده، وهي واحد الوصفه جد رائعه للناس اللي كيعانيوا من الكحه او السعال، خاصه مع تقلب الجو، وكذلك اللي كيعانيوا من الحساسيه، وحتى اللي ما عندهمش حساسيه. يعني الناس كيتعرضوا بزاف كما قلت لكم ملي كيتبدل الجو، وبزاف ما كيبغيوش ياخذوا ادويه، يعني كيبغيو يستعملوا غير ادويه طبيعيه. فاليوم غادي نشارك معكم جوج نتاع الوصفات جد رائعه وبساط وصحيين، وفي نفس الوقت غادي يعطيكم واحد الفعاليه واحد المده قصيره. فما لكم غير تتابعوا الفيديو معايا حتى الاخير. الوصفه الاولى غادي نحتاجوا واحد المكون اللي هو الكمون. يعني غادي تشريو الكمون وغادي تطحنوه على يديكم الاحسن. هو راه رائع للتخلص من السعال، وكيعطي واحد النتيجه، يعني غير من الاستعمال الاول غادي تلاحظوا النتيجه تاعته، يعني غير بواحد مده 3 نتاع الايام غادي تهناو من هذيك الكحه المزمنه. وكاين كذلك زيت الزيتون، يعني غتاخذوا غير واحد شويه غادي تستعملوه. تاخذوا يعني فاش غادي تخلطوا هاد المكون تاع الكمون. غادي نخلط هاد المكونين هادو. غادي كما قلت لكم غادي ناخذ واحد المعلقه نتاع الكمون بهذا الشكل، ونخلطو مع زيت الزيتون. كما قلت لكم زيت الزيتون على حساب الكمون، غادي نخلطو على حساب تيتخلط لينا الكمون مع زيت الزيتون. نزيد عاد شويه نخلط. يعني حتى يتخلط لينا الكمون مع زيت الزيتون ونحصلو، يعني خاصنا نحصلو على واحد القوام. يعني ما يكونش ثقيل، يكون شويه خفيف. يعني هذا هو القوام اللي غادي ناخذوه. هذه هي الوصفه كما لاحظتوا معايا. القوام تاعها كيجي كما قلت لكم بهذا الشكل هذا. هي صراحه هي واحد الوصفه راها معجزه في ازاله السعال وحتى البرد من الجسم. كنستعملوها كل ليله، يعني غادي نتناولوها في الليل اثناء النوم واحد مده 3 تاع الايام. وكناخذوا واحد ملعقه، يعني معلقه تكون شويه غامره، وكناخذوها في الاخير نتاع الاكل، وما تشربوش الماء من بعدها. فغادي ان شاء الله تهنيكم من السعال بكل سهوله. بالنسبه للوصفه الثانيه، حتى هي واحد الوصفه جميله وخطيره لازاله الكحه. غادي ناخذوا واحد البصله، يعني غادي ناخذوا غير الماء نتاع البصله فقط. غادي ناخذوا هاد البصله هذه وغادي نحكوها، وغادي نصفيو غير الماء نتاعها ونوضعوها في واحد الاناء. ثم غادي ناخذوا العسل اللي يكون عسل طبيعي. غادي ناخذوا غير واحد معلقه ونخلطوه مع الماء نتاع البصل. فالبصل كما كتعرفوا هو مصدر الفيتامينات والمعادن ومضادات الاكسده، بحيث كيساعد على تقويه جهاز المناعه وازاله السموم من الجسم، وكذلك من مركبات الكبريت الموجوده به، اللي هي عباره على مضادات حيويه قويه، وكذلك مضادات للالتهابات. صراحه هو جد فعال في علاج السعال. والعسل كذلك حتى هو مضاد للالتهابات وجد فعال في علاج السعال.
فانا خديت هذيك البصل وقمت بالحك نتاعها، يعني غادي نصفيها وغادي ناخذ غير الماء نتاعها فقط كما قلت لكم. من بعد ما صفيت هذاك الماء نتاع البصل غادي ناخذ هذا الماء هذا وغادي نضيف عليه واحد الملعقه نتاع العسل كما قلت لكم، وغادي نخلط العسل مع الماء نتاع هذيك البصله، نخلط مزيان حتى يتخلط لينا. غادي العسل يعني غادي خاصكم ضروري تاخذوا عسل طبيعي او عسل النحل باش تعطي هاد الوصفه هذه المفعول نتاعها. وبطبيعه الحال ملي غادي تستعملوها ما غاديش تحتاجوا لشي دواء او سيرو، لان هاد الوصفه هذه هي وصفه طبيعيه غادي تفيدكم بزاف، بحيث هي كتطهر وكتنقي لكم الجسم بواحد طريقه رائعه. يعني من خلال الاستعمال الاول غادي تلاحظوا الفرق. كما شفتوا معايا هما وصفات بجوج بهم ساهلين وعندهم واحد العلاج واحد المده سريعه. نتمنى تجربوهم بدون تردد، ان شاء الله غادي يفيدوكم، ونخليكم في وصفات جايه والى اللقاء.